بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم على بركة الله تم اكمال غرفة اخونا الغالي ابو مسلم من محافظة النجف الاشرف. اليوم الغرفة طابق واحد، شغل درجة اولى، صاج 5 ملم داخل وخارج، الدنكزان، شغل عراقي 100%، صاج طبيعي اكيد 100%. عندنا هذا الميز الطول مالته متر و60، يصير جرارات 6، يجي حسب طلب الزبون. احنا نشتغل، يريد سكك، يريد قبل. الارض المراية يصير متر وارتفاعه متر و20. الكنتور الطول مالته اليوم 3.5، 6 باب، والزاوية متر و10 اليوم، لان قياس غرفتهم صغيرة مثل ما قلنا لكم، حسب الطلب اللي يريده الزبون. لا تنسون الاشتراك بقناة حمود النداء وتفعلون الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد. هاي الشازلونة الأمامية قدام الچرباية. الكشن اليوم الأرض مالته متر و80، الطول مالته مترين. هاي الدوشمة مالته تقشير، شغل درجة أولى. عنواننا محافظة النجف الأشرف، ناحية الحيرة، شارع الطولي. صورها كلها.